السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وبخير إن شاء الله. اليوم بغيت نصيب هذا الدواء تاع البرد، قلت نشاركه معاكم. كنحتاجو فيه تومة والخزامة، كنحتاجو الشريحة البلدية الكحلة، وكنحتاجو الشريحة العادية. هاد الشريحة الكحلة غنديرو فيها شوية تاع حب رشاد، وهذه غنديرو فيها الثومه والخزامه. ندوزو على بركه الله. بسم الله. غندوزو دابا نغسلوها مزيان من داك الغبره اللي كتكون لاصقه فيها، ونديروها تفور في الكسكاس. تيحيد من هذاك الوسخ ديالها كامل، ما يبقاش فيه. نغسلو هاد الشريحه الكحله حتى هي كتكون لاصقه فيها الغبره في السوق. غسلناها، ندوز دابا نقوها. غادي نفتحوها بالموس ونحلوها بحال هاك. مزيان. هذا البرد اللي كاين دابا بنادم كيطرشوا البرد، كتحيد الكحبه. كنعمروها بالثومه، نقوا الثومه، قسموها على جوج، والغليظه نقسموها على 3. غادي نعمروها بالخزامه شويه، الخزامه ماشي بزاف صافي، ونديرو الثومه. هي مزيانه حتى اللي عندو الهشاشه مزيانه. ملي نفوروها غندوزو نرقدوها في زيت العود. هاد الكحله حتى هي مزيانه، الشريحه الكحله. غادي نعمروها بحب رشاد. هاد الشريحه الكحله كنديرو فيها حب رشاد. غندوزو نديروها كامله بحال هكايا، نديروها تفور في الكسكاس. غتجربوها وتشوفوا.
حنا فورناها، هي وجدت، هي طابت جات مع اللكه. حنا غادي نديروها في القراعي دابا. بسم الله. احتفظوا بها في القرعه تاع الدجاج، حطوها ملي تفوروها نحطوها تتبرد. دابا غادي نديرو لها الزيت تيولي فوقها. ها هو الزيت ولا فوقها. غادي ندوز نصاوبو الاخرى كحله اللي فيها حب رشاد. يا هاد الوقت مزيانه، هكا الناس كيطرشهم البرد، كتليق حتى اللي عندهم الامساك تا هو كيحيد ميبقاش. تفطري بها على الريق وتاخدي منها ملي تبغي تنعسي، 3 في الصباح و3 في ملي تبغي تنعسي. صافي نغطيوها بالزيت. صافي نسدو بالطفاله ديالها، نزيروها عليها مزيان. صافي كتجي بحال هكا. نتمنى هاد الطريقه ديال هاد الوصفه تعجبكم، وتشاركوا في القناه ديالي ودعموني بالصحه والراحه. حنا دابا غادي نديرو هاد الفور في الكسكاس، ومن تفور من بعد نتلاقاو.